السلام عليكم. اصبحنا واصبح الملك لله. كي صبحتوا المشاهدين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا صبحتوا بالف خير نتوما وليداتكم والعائله ديالكم. واليوم بغيت نديكم معايا في واحد الطريق هنا زويونه، منها تشوفوا معايا هاد المناظر هذه، ومنها اليوم غادي نهضروا اليوم واحد الفيديو اللي هو مختلف تماما على الفيديوهات اللي درت قبل. انا القناه ديالي يلاه بديتها، نتمنى تقبلوا عليا. اليوم بغيت نهضر على اهميه الاستغفار، واهميه التوكل على الله. انا ويعني هذا الشيء اللي كندير اي واحد راه غيكون يديرو. انا كنخرج من الدار ديالي كنقول توكلت على الله، اصبحنا واصبح الملك لله، بسم الله. الواحد يخرج من الدار ديالو غادي للخدمه ضروري يذكر الله سبحانه وتعالى باش يتوكل عليه. وسبحان الله هذاك التوكل كيعطينا واحد القوه، انت كتوكل على الله كتولي قوي سبحان الله. وبغيت نهضر على اهميه ديال البقيات الصالحات. حنا كنسمعوا البقيات الصالحات، كاين فينا اللي ما تيفهمش شنو هي البقيات الصالحات وعلاش تسمات بالبقيات الصالحات. البقيات الصالحات هي سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، والله اكبر. ومهمين خاصنا نقولوهم وتسموا البقيات ما كيبقاو. كينجيونا من العذاب، كيسموا حتى المنجيات من العذاب. هذه واحد القصه على عن ابي هريره رضي الله عنه، قال انه كان كيغرس في واحد الشجره وداز من حداه الرسول صلى الله عليه وسلم وقال له شنو كدير ابي هريره؟ قال لي كنغرس في الشجره. قال لي الا ادلك، قال له الرسول صلى الله عليه وسلم الا ادلك على عمل خير من هذا؟ قال ليه واحد العمل اللي غيكون احسن من هذه الشجره اللي انت اللي كتغرس. قال ليه ابي هريره رضي الله عنه ما هو هذا العمل؟ قال له ان تقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر خير من هذا العمل. ان هذه الكلمات هذه تغرس بها، الرسول صلى الله عليه وسلم قال لي هذه الكلمات غتغرس لك بها واحد الشجره في الجنه. كلمات بساط الواحد يسبح بيهم، يذكرهم، يعود لسانه. حنا خاصنا نعودوا لساننا على سبحان الله. تكوني تتشقي في الدار تقولي سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله، غاده في الزنقه للخدمه تقولي سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله. بحال قلتي كتولل فيها. هي والاستغفار، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، راكبه في الطوبيس استغفر الله، كتشقي غاده السوق استغفر الله. سبحان الله كنعودوا لساننا بذكر الله، نعودوا لساننا بذكر الله لان مزيان. فينا اللي تيعيا مثلا، شي وحده كتمشي للخدمه تجي مسكينه عيانه في الليل ما كتقدش تنوض تصلي، ما قديتيش تصلي، غادي تكثري من الاستغفار، من سبحان الله، من الحمد لله، من لا اله الا الله. راهم مهمين وساهلين وتيساعدونا في حياتنا، بحال لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. عن تجربتي الشخصيه تكون غاده للخدمه سويعات وتنعيه، وتكون غادي عيانه، خارجه عيانه من داري، تنوصل للخدمه قبل ما نحل الدار ديال الخدمه عندي تنقول لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. غادي نهضر لكم على اهميه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. هي كنز من كنوز الجنه. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم كنز من كنوز الجنه. قال لك هذه واحد القصه ديال الملائكه انهم ما استطاعوش باش يهزوا العرش. وشنو داروا؟ قالوا الله سبحانه وتعالى راه ما قديناش نهزوا العرش. فقال لهم الله سبحانه وتعالى، قال لهم قولوا، الله عز وجل قال لهم قولوا لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. قالها الملائكه وتهز العرش. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سهله، وسبحان الله كتقوي الواحد، كتعطيك واحد القوه وكتساعدك على الخدمه وعلى كما تقولوا مشاكل الدنيا كلها. مزيان حتى هي نعودوا لساننا نقولوها، شي حاجه بسيطه. وتنتمنى كما تقولوا نفيد راسي ونفيدكم، ونهاركم مبروك.